لو بس تعرف بغيبتك شو صار، جنيت وطعم التلج صاير. أبسط شيء نجوى كرم، ورا الكواليس هي نجوى كرم، المرة البسيطة يلي هي مثل كل إنسان، ما عندي شيء زيادة. رياضة ممكن. عندي أختي الكبيرة تزوجت كان عمري 3 سنين. كان في صعوبة إني أنشأ مع 3 شباب. في فرق شوي كان بيني وبين أصغر خي يعني بالعمر، وأنا صغيرة الكل. وبتعرفي الشباب بده يلعبوا بلعب الصبيان والشباب، مش بلعب البنات، وكانوا قاسيين شوي معي، وكان في ضغط، وكانوا يخافوا علي، وضغطهم عذبني. والوالد كان الله يرحمه ظالم وقاسي، ظالم لأنه كان من خوفه علي، من حبه الكبير إلي. وأخوتي نفس الشيء بغاروا علي. ما أنا برجع بقول لك من المرة المليون، أنا مع كل رئيس يحافظ على نظام شعبه وعلى سلامة وأمن شعبه وعلى حقوق الشعب، ومع كل شعب بيطالب بحريته بنظام. بدي أقول لهم اوعى تكونوا كجيل بحب الفن يكون بحب الحروب، حتى لو وصل منكم ناس على السلطة. اوعى حدا يدفع ثمنكم، اوعى حدا يشتري صوتكم، اوعى حدا يشتري كلمتكم، اوعى يشتري حدا ضميركم، اوعى حدا يشتري وطنيتكم، اوعى تفضلوا ولا حدا على حب الوطن. يا وجه الخير علي يا مخلي ليل نهار، قصتنا أسطورية يحكوها كبار صغار.